Hello there, welcome back to Every Woman. One of the legacies of the war with Israel is still having deadly consequences in southern Lebanon. Around a million cluster bombs were dropped by Israel towards the end of the war, and just over a tenth have been cleared. They continue to kill or injure civilians every day. The job of mine clearance used to be exclusively male, but now organisations are training women to find and defuse the bombs. Every woman was given exclusive access to a UN demining unit. We followed Hanan Khalil and Namet Kasseb in their mission to make Lebanon safer. حرام نار الهوى ناس تكويني. آخر حرب مثل ما سبق وقلت كانت قاسية كتير، وإنه نحن الحروب اللي متذكرينها إنه اللي واعيين ل 93 و 96 وال 2006، بس 93 و 96 كانت ماشية ما قبل ال 2006. أنا بهالحرب حسيت إنه شخصيتي قويت أكثر من، لأنه قبل كنت صغيرة كنت خاف إنه مثل الطيارة، خاف من الضرب، بس هالحرب حسيت إنه شخصيتي قويت زيادة عن اللزوم. امشي مسافة عنا إنه روح مسافة عنا بالضيعة، مثل طيران بالسما، ما كنت أحس بخوف. أول مرة التقينا بدورة الألغام، القنابل العنقودية، لما كنا عم نعمل training. بعد شي جمعة حتى صرنا أصحاب، وهلأ صرنا أكثر من أخوة. عندي رفقاتي شي 7 8 منقبين، وسألت إنه وقت ما قالوا لي إنه في عم الشركة بدهم بنات منقبين، سألت أنا عنها إنه إذا هينة أو لا. في واحد شجعني كثير وقال لي إنه كثير حلوة وأنت يعني بتنجحي فيها أكيد، لأنه بعرف شخصيتك. أول يوم رحت على الشغل كنت شوي خايفانة إنه أكيد مش معرفة على الشباب بعدني ولا على البنات ولا على حدا. كنت هملانة هم كيف بدي اشتغل أنا وياهم بنفس المطرح، كيف بدي آكل أنا وياهم بنفس المطرح، يعني أكيد الغدا لنا ساعة مع بعض. بعدين صرت أحسهم كلهم عم يفهموني، حسينا إنه نفهم بعض، يعني كلتنا عائلة واحدة. My name is Dalia Farran. I'm the spokesperson for the Mine Action Coordination Center South Lebanon, responsible of overall coordination and clearance management of cluster bomb and landmines in South Lebanon. The deal that we made with the different NGOs, companies, and so on working in cluster bomb clearance is that we encourage them to hire and train local people from the area. And the idea behind that is first to build some of national capacity and to support the economy. A lot of unemployment, especially after the last war. Up until a few months, it was mainly males. Then the Swedish Rescue Service Agency, they had the idea of why not open the vacancy also for the females. We have a long tradition of equality between the sexes in Sweden, so it's not really a matter of actively doing it, it's just a normal way for us to have both sexes in all kinds of work. So it's, yeah, why not really? اسمي حنان خليل، عمري 23 سنة، معي إجازة علوم سياسية وإدارية، وأنا من جنوب لبنان. أنا نعمة كساب من جنوب لبنان، 22 سنة. ما في عندي شيء محدد بحياتي اشتغله، بس بحب الشيء اللي فيه روح المغامرة والشيء الصعب. يعني نحن شركتنا هي ثاني شركة بيشتغلوا فيها بنات وشباب مع بعض. انه كان شيء جديد انه بنات عم يشتغلوا بالالغام، انه مش هينة انه يتقبلها اي حدا. اكيد كانت صعبة شوي اول يوم بالنسبة لكوننا بنات، واكيد 3 بنات من اصل مع 30 شاب يعني. بس لا تفاجئنا فيهم، طلعوا اخوات الرجال يعني بيشتغلوا مثلنا مثلهم وما في فرق بيناتنا، وكلنا صرنا مثل الاخوة مع بعض يعني. نفس الطريقة، انه مثل معاملة الشباب مع بعض هيك بنتعامل معهم، مش انه الجنس اللطيف او شيء خالص هيك. Now we're in a village called Sultaniye, which is one of many villages contaminated with cluster bombs after the last war in 2006. We had already a problem, previous problem with landmines. And then during that war, we knew that there's gonna be a new problem to be added with unexploded ordnance. What we didn't know is that there's gonna be such a problem with cluster bombs. When we started to send assessment teams, survey teams, we discovered that the problem is huge. Everywhere you go, you see clusters, civilian areas, main roads, infrastructure, basically everywhere. إنه أكثر شيء عم فتش بالمناطق اللي فيها زراعة عشان المزارعين يقدروا يرجعوا على أراضيهم ويشتغلوا بحرية وما يخافوا من شيء ويطلعوا مصاريفهم ويأمنوا اقتصادهم. In South Lebanon, there's no such a thing as empty areas where nobody use and there would be clusters. It's either used for housing, agriculture, for the shepherds, which means wherever there's clusters, it's a problem for the civilians. صرنا نسمع بالأطفال واللي عم بيروح واللي عم بيموت، وأنا كمان كنت بجمعية الرسالة للإسعاف الصحي. صار حوادث كتير ومنهم طفل عنا بالضيعة راحت إيده وشقت بطنه ومصارينه. هيدا اللي أثر علي كتير كتير. هلا إذا قلت لك أنا ما بخاف، قلت لك بكون عم بكذب، عامل أساسي الخوف، يعني مستحيل إنك تفوتي على حقل وما تخافي على حالك. بس اجباري بدك، ما هن نحن ليش عطونا دوره؟ شهر وشوي كافيين لانه نحن نعرف كيف نتعامل مع الخطر، عرفت؟ Cluster bombs as a weapon, they're not illegal. To use them in civilian areas is illegal according to many of the Geneva Convention about the indiscriminate use of weapons, not only cluster bombs. Now, whether they were targeting the Hezbollah or not, that's not up to us to answer, that's up to the Israelis. But what I can tell you, and what doesn't make really any logical sense, is that if that was the case, why drop most of them in the last 3 days before the ceasefire? That's a big question. مقارنة مع الحروب السابقة، مع انه كان في قبل مجازر وكثير انه اشياء بشعة، بس هي كانت حرب قاسية كثير، وكان فيها انه مخالفات دولية، كان في من رمي القنابل العنقودية اللي بعدنا لحد هلا انه عم نشتغل فيها وننظف، لانه بعد في كل يوم عم يطلع عنا مصاب او اثنين بكل ضياع الجنوب. عشان هيك انه انا حبيت هالشغله، لانه حسيت حالي انه مش بس انه انا عم بستفيد من وراها، حسيت حالي انه عم فيد غيري كثير. مثلا كل قنبله بشيلها بيستفيد من وراي يمكن 10 اشخاص، يمكن 20 شخص، يمكن شخص واحد. هيك انه بتساعدي بأقل شيء انه تنظفي، تساعدي، كأنك عم تشيلي الشوكه من الجسم الضعيف عشان يرجع يقوى. والله بالاول كنت خايفه يعني من هالشغله، بس رجعت قلت يعني يسوى ما يسوى المقاومه اللي عم بطرحها. بدي اقول لك شغله، انه نحن عندنا بالمقاومه من زمان مش من هلا، يعني في بنات وفي شباب، يعني كان الشاب بيقاتل اللي بيحمل سلاح يمكن بيوقف بالمقدمه على الجبهه، بس البنت وراه عم تحميه، عم تامن له حمايه، عم توصل له اكل، توصل له سلاح، عم تساعده يعني باي شكل من الاشكال تحت الخطر كمان. ايام ما كانت اسرائيل محتله هون، فطبيعي جدا انه هي كمان يكون عندها هالروح وعندها هالامكانيات. هلا في مجال ثاني يعني هي قادره تخدم فيه، ليش لا؟ ما في خوف يعني، اذا بالنسبه للخوف لا، ما في خوف من هذا. علي سألتني شو رحنا عملنا أول مشوار بصيدا. أول قبض لما نزلنا على صيدا. أول قبض نزلنا على صيدا. نحن زمان كنا نوقف على المحل من برا، بيبقوا حاطين أسعار، بس يبلش من 50 وطلوع نهرب، 50 ونزول ونفوت. هلا ب 90 وطلوع من فوق. لا إنه لحظة بس، إنه الأشياء المنيحة بنشتريها مثلا إذا كانت غالية، بس إنه أشياء مش منيحة وغالية بس لأنه معنا مصاري لا ما بنشتريها. ومعاش منيح، ومش كل شيء هون بيتطلب كثير مصاري. هدول 750 دولار كافيين، يعني نحن بنخدم حالنا، بنجيب اللي بدنا اياه، ما بنحرم حالنا شيء، بنساعد اهلنا، وفينا كمان نشيل شوي على جنب، لانه مش من النوع اللي ببعزق وبيظهر وكذا، بهمنا بس انه نكون مرتاحين نفسيا. بحياتي ما حسيت انه عندي رفيقه فعلا هيك مميزه، وخاصه انه هيك شغله بنشتغلها مع بعض وفيش بنات كثير، فدايما بنضل مع بعض، وهذا الشيء علقنا ببعض. أنا وقت الحرب كنت فكر إنه معقولي هلا ينزل صاروخ موت فيه؟ لا بديش موت هلا، بدي موت أنا وعم ساعد. إنه أنا عم جاهد. ما كان ببالي أبداً إنه إسرائيل رح تزت قنابل وإنه رح يكون شغلي بالقنابل أو شيء. كنت أتمنى إنه شيء أقدر ساعد فيه، بس لما اجت عرفت بقصة القنابل وهيك، اجت براسي دغري إنه شو كنت أتمنى وقت الحرب. قلت إنه هذا الشيء اللي تمنيته الله بعت لي إياه، عشان هيك إنه راح. حرام نار الهوى ناس تكويني. Remarkable young women there doing a remarkable job.